السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نوجد معكم كيك كيجي زوين، المذاق يا سلام رائع. عندي ليه هنايا اللوز والكركاع، وعندي ليه هنايا جوج ديال البيضات، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، عندي هنايا جوج ديال الخمارات والدقيق على حسب الخليط، وقشور ديال البرتقال الليمون، وعندي ليه هنايا 3 المعالق ديال السنيده، غادي ندير شوية ديال القشور تاع البرتقال، عندي شوية ديال الملحة. ما تنساوش ديروا لي like الفيديو. غنخلط البيض مع سنيده، دابا غادي نبدا ندير الدقيق شوية بشوية. درت جوج معالق هنايا، الاولى درتها معكم والثانية درتها. دابا انايا غادي نزيد هاد الزليفه ديال هذاك اللوز مع الكركاع، غادي ندخلها الفران ونخرجها ونرجعو نتلاقاو باش نشوفو الشكل النهائي ديالها.